في من اوقات على اساس ربع دينار و50 قرش نخسروا رواحنا حق كشف ب 30 دينار. قول لي كيف يا ولي؟ نجي نعبي البنزين ونقعد خلاص فلفتت، المفترض قال طق نحي الواحد متاعك، تمت القصة. تبدا انت تغصور فيها طق طق طق، تبي تسكر ال50 قرش هذيك باش ما تخليهاش للمحطة. حلو 100%. بعدها تولع لك لمبة check، تجي تكشف، بتخلص 30 ولا ال50 دينار باي، ومرات حتى توصل لأكثر. لأن شو بيعطينا؟ بيعطينا مشكلة تسريب هواء في منظومة التبخير متاع البنزينة. فمرات تضطر انك انت بتركب جهاز التبخير، وجهاز التبخير بروحه حق 40 دينار باش تشبح وين التسريب. والمشكلة كلها انك انت بجرة الطق طق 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 متاعك هذيك تسجل لك بان في تسريب. فحاول قال الطق نحي مسدسك وريح راسك. نقول لكم اللي يصلي على الحبيب المصطفى يربح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.